السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ان شاء الله رجالة هنجهز المرمى دي مع بعض، الباب والرفرف. بأمر الله. مرحلة تنزيل المكسور، المعجون زي ما احنا شايفين، صنفرة المعجون بالمكنة. وبعد كده هنطبق الفيلر او الاساس اللزق مقلوب زي ما احنا شايفين عشان ما يعملش حرف فيلر. نعتمد على بركة الله. المرمى طبعا هي بعد كده متصنفرة فيلر ومرحلة الرش. دول فيديوهات لوحدها ان شاء الله هتلاقوها في التعليق المثبت او الوصف عندكم. نعتمد على بركة الله كده. المكنة اللي معانا ماكينة مدارية ترددية مش أحادية، او احاديه في تنزيل المكسور ممكن تشتغل معاك ماشي، وبالعكس كمان دي هتعمل معاك قط او في الاكل هتكون اعلى. المكنه الاحاديه في تنزيل المكسور فقط ما نصنفرش بيها معجون. انما دلوقتي كله شغال دلوقتي بالمداريه التردديه، ما بقاش حد يشتغل بالمكن الاحادي. وبالمكن ده كنا شارحينه في حلقه لوحده. والصنفره اللي معانا دي 120 صنفره، 120 يا رجال، عشان ما ندخلش في دوامه تنزيل المكسور وصنفره كام ومش كام. لا، هي حته صنفره 100 او 120 بتبدا اللي انت تنظف المكان اللي هتحط عليه المعجون. يعني المكان دون كده لو في اي حروف طبقات دهان او حاجه بنبدا اللي احنا ننزلها بالصنفره ال100 او ال120. ونبدا بعد كده هو عمليه تطبيق المعجون دوت. المطهر معانا بتطهر السطح علشان خاطر تهيئه لعمليه تطبيق المعجون. في حته على فكره في الدواخل في الشفه جوه معانا دي، يعني معجناها وجهزناها معانا، ولكن قبل ما نرش في الكابينه رشناها لوحدها، عملنا لها سبوت ريبير برضك هتلاقوها ان شاء الله لوحدها دي. ولو عاوز ترشها معاك في الكابينه ماشي، ولكن احنا فضلنا بصراحة اللي احنا نرشها لوحدها الاول، وجينا تاني يوم رشينا المرمى بفضل الله. يعني المعجون طبعا معانا معجون معظم انواع المعجون بتاخد من 2 ل 3% مصلب يا رجاله على الميزان، حتى مفيش اي مشاكل عادي. مع التعود انت هتعرف القيمة التقديرية، مش لازم اللي انت توزن كل مرة يعني. طبعا نقلب المعجون كويس جدا يا رجاله. تقليب المعجون على الباغه وعلى السكينه. يعني في انظمه زي ما احنا شفنا كده تقول لك ايه، حته المعجون حط المصلب جنبيها وابدا اللي انت قلب. يعني او الموضوع مش هيفرق، ولكن في انظمه تقول لك كده علشان خاطر مثلا يعني انت ضفت المصلب جنب المعجون او حاجه، رحت تعمل حاجه وجيت ما يبقاش المعجون يعني يسخن مع المصلب يعني وكده، فيقول لك لا، حط المصلب جنب المعجون وابدا اللي انت قلب يعني. ولكن الموضوع مش هيفرق كتير يعني، مش شغال. ولكن احنا بننقل لكم اللي اتقال يا رجاله في الانظمه، يعني حاجات بسيطه ولكن ننقلها ربما تفرق مع حد يعني. قلب المعجون كويس جدا، لان في ناس بتمسك المعجون ده تحطه على الكبوت او على الشغل وتبدا ان هي تقلب، تحط المعجون على الكبوت ويقوم حاطط المصلب ويبدا ان هو يقلب. الكلام ده غلط جدا يا رجاله، علشان خاطر انت كده بتخلي المعجون من غير مصلب يقعد في المسام بتاع الصاج، او المصلب بدون معجون يقعد في المسام، وده مش صح. انت المفروض ان انت تقلب المعجون الاول وبعد كده تبدا اللي انت تطبقه على الصاج. بص المعجون بتاعنا هينزل على الصاج يا رجاله مش على الدهان. ممكن حد يقول احنا محتاجين ان احنا نوسع الدهان اكتر من كده، مش ضروري، لان انت المعجون بتاعك جوه اللون وجوه الورنيش مش بره اللون والورنيش، وده اللي بالسيستم بيقوله يا رجاله وبننقله لكم. في طريقه تانية ممكن تعملها، ممكن تصنفر الدهان دون وتنزل ايبوكسي وتمعجن عليه بعد ما تصنفر الايبوكسي لما ينشف يعني ماشي. هنا احنا بنمعجن بص يا رجاله طول وعرض وكده عشان خاطر تخلي المعجون يمسك ويكلبش في المسام بتاعه الصاج. بصوا بقى القشره دي هي السكينه وهي المعجونه. بص ارمي بقى المعجونه اللي معانا ده يا رجاله. مسموح لنا اللي انت ترمي منها فيلم عالي، مفيش مشاكل. ومسموح ليك انك تمعجنها على الالومنيوم، وبرضك مسموح انك تمعجنها على الصاج المجلفن بالكميه اللي انت عاوزها عادي، لان احنا عارفين معجون الصاج المجلفن يا رجاله. بص ايدك خفيفه، ربي معجون، ارمي معجون، ما تدوس على الباغه، لا ربي، وانت كده كده هتصنفر هتشيله تاني عادي. ولكن ايه، تبقى قشره واحده كده هون، ترمي كده تربي وهوبا تقوم مصنفر على طول. ما تستناش على المعجونه يومين وثلاثه وتسيبها تبقى عامله زي حته الخرسانه وتيجي تصنفرها. لا، انت تمعجنها كده هون معجونه محترمه كويسه، تكون بتتمعجن على الصاج المجلفن والالومنيوم والكلام دون، وتبدا اللي انت تمعجن.
اما بالنسبه في معاجين صاج مجلفن دي، عشان الصاج المجلفن تبقى معجونه خاصه بالصاج المجلفن، بتبدا اللي انت تمعجنها في حدود 5 سم او حاجه. انما المعجونه دي ينفع اللي انت تمعجنها على اي سطح مجلفن بالكميه اللي انت عايزها، او اي سطح الومنيوم، ما عدا طبعا الاكسدامات البلاستيك. الاكسدامات البلاستيك اللي هي معجون بلاستيك، وده مشروح لوحده في حلقه لوحده. دي الحته اللي احنا بنقول عليها رجاله، دي من معجنه كده هون. برضك ايه بتظبطها علشان خاطر اللي انت هترشها بعدين يعني. بص ارمي لها برضك كده هوت، وارجع اسحبها. مش مهم بقى يا رجاله، انت يعني عادي الموضوع بتاعك. احنا في عندكم فيديوهات يا رجاله تلاقوا بنمعجن قشره ناعمه في قشره ناعمه، او قشره جرد في قشره جرد، وبعد كده بنصنفر، او وممكن من قشره واحده زي ما انتم شايفين بنكفي عادي. الموضوع كده كده ادام المعجونه معاك كويسه وزي الفل، توكل على الله. اهم حاجه بس ايه، تدي قشره جرد كده الاول. مهم طبعا تلبس الكمامه وانت بتصنفر، وانت بتمعجن كمان تلبس الكمامه اللي هي الكمامه بتاعت الكابينه بتاعت الرش بتاعت الغازات يعني، عشان خاطر اي روايح او اي حاجه. ده كسيفتي امان وحمايه ليك، ان حمايتك يعني. ديت اهم حاجه طبعا. المعجونه بدات ان هي تنشف، نشفت تمام. الصنفره المستخدمه معانا رجاله صنفره 100 او صنفره 80، وبعد الصنفره 80 120، بعد ال 120 220 320. اي بصوا صنفر باي حاجه. احنا الصنفره اللي بنحب دايما نستخدمها 80، وبعد ال 80 150 او 180، وبعد كده 220 او 240، وبعد كده 320. اهم حاجه في القصه دي كلها ما تعديش بالصنفره ال 100 درجه. يعني ايه انا بصنفر ب 100، ما اروحش بعد ما اصنفر بال 100 او مصنفر بال 320 مثلا، لا انت محتاج ان انت 100 درجه يعني فوق ال 100 كام 200 صنفره بصنفره 200. ليه؟ الصنفره ال 300 او 20 او 300 عبال ما تشيل الخشانه بتاعه الصنفره ال 100 هتاكل معاك صنفره كتير. الصنفره ال 100 خشنه جدا بالنسبه للصنفره ال 320، فعلشان خاطر كده بنقول ما تعديش ال 100 درجه او ال 80 درجه خشانه. هنا احنا بنقصد اللي انت بتصنفر بالمكنه بجميع الاتجاهات، فوق وتحت ويمين وشمال وسامبوكسات الاتجاهين، ما تصنفرش بايدك. انت معاك مكنه صنفره توكل على الله. عشان خاطر كده احنا بنقول لك ايه، ادي المعجون. ليه؟ انت معاك معده هتنجزك، فادي معجون وصنفر. ايه اللي يخليك تقعد تمعجن وصل وانت اصلا معاك مكنه صنفره؟ مع التعود انت تعرف تظبط بيها. فوظف الحاجات اللي حواليك لصالحك انت. تسلم ايديكم يا رجاله. هنا طبعا احنا بنقول يمين وشمال وفوق وتحت. وعندكم على القناه تلاقوا فيديوهات معجنين بالصلبه والباغه، واخواتنا الله يبارك لهم مشاركينا بجميع الفيديوهات وجميع انواع الصنفره وطرق الصنفره والتجهيز. اخواتكم على القناه اللي حابب يرجع لقوائم تشغيل الصنفره والمعجون والكلام ده. هنا احنا بنقصد ان انت تصنفر في جميع الاتجاهات. طبعا انت بتخش بايدك وكل حاجه، ولكن بتخلي ايدك في الاخر. يعني مش تخش تقعد بمجهودك انت، لا بص خلي المكنه تشتغل معاك بنسبه 80% و20% بايدك. مش هخلي 80% بايدي و20% من المكنه، لا. امال هي مكنه ليه؟ زي مكنه التلميع. شفت مكنه التلميع يا رجاله؟ الاول كان ايه اللي كان نازل مكنه التلميع وفرت. ايه اللي يخلينا اشتغل بايديا؟ ماشي ممكن هي ما تظبطش معاك 100%، لكن حته زي دي لا المكنه تظبطها. ليه؟ هي حته يعني يعتبر في حته عصب ماسكه نفسها. انما لو في بومبيه ودوران برضك هتجيب معاك، لكن هتعوز اللي انت تتدخل بايدك ادام حاجه بومبيه وسوكه وكلام من ده. لكن حاجه زي كده لا ناشفه، هتعرف اللي انت تجيبها بايدك وكلام من ده يعني. فوق وتحت وتدرج. خلصت واعمل حسابك وانت بتصنفر، اعمل حساب الخشانه اللي جايه بعد كده. يعني الصنفره ال80 ما اقعدش اكل بيها لغايه ما اكشف الصاج، لا. اعمل حساب ان الصنفره ال120 او ال180 اللي بعدها لسه هي كمان هتاكل. فتراعي ان ما تقعدش تفحر في المعجون، يعني نقصد راعي ان المرحله اللي بعدها بتاكل برضو من المعجون، بتنعم وبتاكل.
عندك الباب ده بره، روح مشوا بره مع العربيه مره واحده. ما عشان ده باب ورفض. اه. هنا بدأنا اللي احنا نتدخل بايدينا، اللي يبقى دي حته فيها سوكه ماشي. بص فينش بس مش المجهود كله على الايد يعني. وطبعا هنا المكان دون معاك تبدا اللي انت ده بالمكنه، ده لسه معجون اهو، ما اخشش بايديا ايه ده يعني تجهد في ايدك في حاجه اصلا، لا خش بالمكنه، قرب فيه بالمكنه الاول، وبعد كده ابدا اللي انت قرب فيه بالمكنه، بعد كده بايدك. مكنه مداريه تردديه مدار 5 أو 9، احنا بنحب ال9 بصراحه يعني، في كل حاجه بتبقى زي الفل شغال، ولكن المتعارف عليه والمشهور واللي ماشي ال5، لكن انت تكون عارف ان ال9 بتاكل اكتر من ال5 حتى لو مش هتشتغل بيها. كلما عليت بالرقم كل ما الاكل كان اكتر يعني، القط كان اكتر بتاعها.
طبعا احنا بندرج في الصنفرة. قلنا 80 180، بعد ال 180 220 او 240، وبعد كده 320 اللي هي ننزل على اخر حاجة من حوالين الفيلر هينزل على 320. برضك كده انت ايه بتدي تشيكة اخيرة كده، هون في حاجة في السوكة بتظبطها مش عارف ايه كلام من ده. ده كده الانترفيس بتاعنا او الوسيط، ده مشروح في حلقة لوحده يا رجالة. ادي ال 240 بتاعتنا، وبعد ال 240 بنبدأ ناخد ال 320 على مساحة اوسع.
طبعا تنفيض بالهواء مهم جدا علشان خاطر اخرام المعجون. لو في خرام في المعجون او حاجه ما يكونش فيها بودره، ننفض بالهواء. بعد كده نبدا اللي احنا نطهر بالمطهر، وعمليه اللزق بقى وتطبيق الفيلر ادي المطهر بتاعنا بعد عمليه تنفيض الهواء. اللزق طبعا انت بتلزق عشان خاطر ما فيش اي حاجه تخش بقى ايه على المكان اللي مش هيدهن يعني. واللزق طبعا برضك من جوه انت عامل حساب جوه ان الشفه اللي جوه دي هيجي لها فيلر على فكره، وهنشوفها ان شاء الله واحنا بنطبق الفيلر دلوقتي. دي هنا اللزقه المقلوبه كده، وانت ممكن تخليها لزقه حاده وما تطلعش عنها يعني عندها فوق، ولكن لاخواننا برضك معلش اللي هم ايه يعني لو اخويا خريجين مدارس مش عارف ايه يكون عندهم الفكره ان باللزقه المقلوبه دي كده ايه عشان تمنع يعني ما تخليش العفره حاده او حاجه، تستقبل العفره تخلي العفره ايه زي ترد كده وما تعملش حرف يعني. لكن هو كده كده لو ما طلعلاش مش ضروري، ولكن يعني طرق متعارف عليها برضك اخواننا يكون عندهم فكره بيها يعني. هنا المطهر معانا رجاله، مطهر عادي جدا عشان خاطر في اخواننا سالونا على الماده دي، ده بيكون مطهر ديجريزر اللي هو بنطهر بيه اي حاجه بقى الصاج لكن في انواع، في نوع انتي ستاتيك اللي هو الخاص بالبلاستيكات بتاعه الاكسرومات عشان خاطر بيكون فيها شحنات، وفي النوع اللي هو بتاع المعادن المعروف يعني. ده هنا لو ناخد بالنا احنا الباب فيه بومبي اصلا هتلاقي فيه زي كيرف كده او حاجه دي لفه في الباب يعني. هنا بعد عمليه الصنفره انت لسه هتطبق فيلر وتصنفر الفيلر برضك وتظبطه، عشان خاطر في اخوانا بيكلمونا على ظبط الريجه وكلام من ده. ظبط الريجه بيكونش في المعجون بس يا رجاله، ظبط الريجه يعني لو طبقنا فيلر على كده وصنفرنا بالمكنه كده على طول او نعمنا الفيلر وجينا رشينا، هل كده احنا وصلنا للمستوى السليم؟ لا، لسه طبعا محتاج ان انت تصنفر بالبلوك. هنا احنا نقصد ان اصلا الباب فيه بومبي او لفه يعني كرفه، ان الباب مش مسطره مش عدل، لا الباب جاي فيه ديكور كده بومبيهات كده لفه يعني. فممكن يتهيألك ان في حاجه زي بومبي، هو لا هو المقصود يعني ان الباب نفسه لافف، هو الباب نفسه فيه بومبي لافف. اوعى تربي معجون في المكان ده، اول حاجه هتربي معجون كتير، وتاني حاجه هتغير شكل الباب اصلا.
فالظبط يا رجاله ادي هنا بنقول اللزقه يعني عشان خاطر تمنع حرف الفيلر. الظبط نطبق الفيلر هنا. بصوا حتى الباب التاني، بصوا هنا، بصوا اللفه والكرفه جايه في الباب التاني ازاي، هي جايه كده يا رجاله. هو في بومبي كده اهو. بصوا يا رجاله، هو ما انتوا عارفين يعني اكيد الكلام ده في اي اصلا في اي حاجه. هنا طبعا ما كان معاك زي ده لو بتاع عامل انت حساب ان الفيلر هيخش جوه وانت بتلزق. طبعا ادي الفيلر بتسمي الله كده هون. تدي بقى وش فيلر 2 3 4 حسب النشرة الفنية للمنتج، مفيش اي مشاكل، وحسب الفيلم بتاع الفيلر اللي معاك، لان في انواع فيلر الفيلم بتاعها بيكون من 50 ل 100 مايكرون، في انواع فيلر بيكون من 100 مايكرون ل 200 مايكرون. فعلى اساس هذا بتبدا اللي انت تشوف حته الشغلانه اللي معاك محتاجه وش 2 3 4. اهم حاجه ما تخالفش النشره الفنيه او الدعم الفني للمنتج. ادي كده يا رجاله يعني الحمد لله تمام، الامور بفضل الله زي الفل. تسلم ايديكم. تدي وش فيلر واتنين. في عمليه الصنفره بقى ان شاء الله هنشوف في الفيديو اللي في التعليق المثبت عمليه الصنفره، صنفره الفيلر. هنصنفر بالبلوك وبالمكنه بردك ان شاء الله. هنخلي يعني الشغل هيكون بالمكنه على قد ما ربنا يقدرنا، مش بالايد، علشان خاطر محدش يحمل على ايده يا رجاله ادام معاك مكنه. ده اللي هنشوفه ان شاء الله في عمليه بقى تطبيق صنفره الفيلر يعني بالبلوك وظبطه وكلام من ده. ورش المرمى طبعا هتتاخد من تحت لون، مش هنطلع فوق باللون مع الورنيش بامر الله. المرمى هتعجبكم بامر الله، هتلاقوا بقيه المراحل عندكم في الوصفه يا رجاله. لو في قبلك اي تنفيسه في المعجون او حاجه ممكن تديها وش فيلر تلم اللي فيها. وبرضك على فكره يا رجاله يعني برضك من حاجات الفيلر الكويسه تهتم بيها الفيلر، سيب الفيلر ينشف براحته. سيب الفيلر ينشف براحته يعني 12 ساعة سيبه ل 12 ساعة، 20 ساعة سيبه ل 20 ساعة. ليه؟ يهدى معاك على المعجون وياخد اريحيته وتمدده براحته، وبعد كده ارجع اللي انت تصنفر. ما تستعجلش على الفيلر وتخش تصنفر ويتهيألك ان هو نشف، تيجي بعد كده تلاقي الفيلر هد والمعجون مص وحور وكلام من ده. لا، سيب الفيلر ينشف كويس جدا، ويا سلام لو رفعت عليه حرارة، ولكن سيبه في الشمس. النشرة الفنية بتقول لك 6 7 ساعات، يا عم بيته 12 ساعة، اصحاه تاني يوم. خلي الفيلر يهدى على المعجون ويشرب المعجون، والمعجون اقصد يشربه، وبعد كده ابدا اللي انت صنفر في الفيلر ده ان شاء الله هتاخد نتيجه. لان في ناس بتستعجل في الفيلر ده وبعد كده بتلاقي الفيلر هد او الفيلر المعجون ماصص او مش عارف ايه. سيب الفيلر ينشف براحته. مهم جدا يا رجاله ان الفيلر ده هو او الاساس ده هو المرحله التكميليه لظبط المعجون. الناس فاكره ان المعجون اتحط خلاص واتظبط خلاص كده الشغلانه اتظبطت. لا، الريجه لسه موجوده، محتاجه ان هي ده الريجه مش في المعجون بس. انت لو معاك حته خربوش في باب في الدهان وصنفرته وطبقته فيلر، لو ما صنفرتوش صح هيحور، محتاج ان هو يتصنفر بالبلوك صح. فالاساس ده رجاله فعلا يعني، وحتى اسمه الاساس. تسلم اليكم عاشا وحوش. الناس اللي بتسألنا برضك المسدس المستخدم ايه، احنا في الفيلر الرجاله بنحب نشتغل بمسدس HVLB اللي هو بياخد 2 بار بيطلع 7 من 10 بار. ليه؟ علشان خاطر ما يعمل لناش عفره في الجو. و اي نعم هو ممكن يديك خرزه عاليه لكن كده كده انت في الفيلر اصلا لزوجته الفيلر تقيل، محتاج فونيا واسعه 1.7 او 1.8. وتاني حاجه انت الخرزه يعني
انت كده كده هتصنفر الفيلر. ممكن حد يقول انا عايز اشتغل بمسدس كونفنشنال او ضغطه ممكن، لكن مش ضروري، هتعفر كتير. انت محتاج ان انت تستفاد باي كميه فيلر، والاتش في ال بي بيوفر في الخامه اكتر من معظم المسدسات يعني. احنا بنوصل هنا ان العفره، بص العفره عامله ازاي، فارة اللزقه المقلوبه فوق، ان هي ما وصلتش لاخر حرف الفيلر. بص مش عامل ايه حرف حد، لا يا دوبك عفره وتحت منها متصنفر يعني. وادي القطعه، الجزء اللي من جوه بردك بنبطنها فيلر علشان خاطر دي هنرشها لوحدها بردك، هتلاقوا ان شاء الله الرش بتاعها لوحده يعني. وفي عادي ممكن تاخدها ترشها في الكابينه معاك، ممكن مفيش اي مشاكل. ولكن يعني احنا كان معانا اللون جاهز وكان هنصنفر تاني يوم، فقلنا ايه نكسب وقتها ونرشها النهارده. هنا للصنفره الاسفنجيه بقى، ده اللي ان شاء الله هتلاقوه في الوصفه عندكم يا رجاله، مراحل بقى صنفره الفيلر والرش والكلمات الحلوه اللي انتوا عارفينها ديت. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد. ما تنسوناش في الدعاء يا رجاله، تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين وكل الناس اللي شغاله على القناه. ادي الحته اللي احنا بنقول عليها اترشت لوحدها، ادي مرحله الرش. ان شاء الله هتلاقوا الشرح بالصوت بردك مميز جدا، وما خدناش العتبه كلها عشان نحافظ على فبريكه العتبه وفبريكه القايم، وعملنا السبوت ريبير. ادي السبوت ريبير في القايم، ونفس الكلام في العتبه تحت، ما خدناش العتبه كلها، تنر تسييح. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.